الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم اون روسيت اكسبريس تاع بسطيله. فوالا اون فا فير بسطيله ا ما فاسون. واش نسحقوا بسطيله او بولي؟ نسحقوا اون مارميت ولا اون كوكوط كيما تحبوا، نديروا فيها الزيت. فوالا نديروا فيها شويه سمن. فوالا السمن. نزيدو عندي البصل. لا كونتيتي تاع لو بولي تاعكم يكون لو دوبل تاعها بصل. نحطو هنا بصل مقطع اون لاميل باسكو لازم تحب تكون فيها بزاف البصل. فوالا عندنا دي بلون دو بولي، انا راني حنستعمل لي بلون دو بولي دونك فوالا هم اللي كنحطهم. فوالا نستخدم بون كونتيتي. عندنا لو بوكي حشيش ومعدنوس، بزاف الحشيش وشويه معدنوس. هذا كامل راهو حشيش، درت فيه غير شويه معدنوس. دونك فوالا عندي انا نحب ندير لها لي كوب بولي تاع جامبو، تحبوا ما ديروهمش وسيو الملح. فوالا دوك نجو لي زيبيس. عندنا فلفل الكحل. فوالا عندنا عود قرفه، تحبوا ديروها في الديبي تحبوا ديروها في لافان، انا كل خطره كيفاش. اليوم حنديرها من الديبي. عندنا الكركم دقيقه. الكركم فوالا ندير 2 كويير تاع الكركم ا كافي. فوالا بلاشي باش يطلق لي لا كولور باسكو ما عنديش زعفران. عندي الكزبر مرحي، ندير 1 كويير اي دومي. فوالا سي صا. فوالا عندي سكنجبير، لو جينجون، نحبو خضر، الا ما عندكمش خضر ديروهم بودر. فوالا نخلو كل شيء يتقلى في بعضه. فوالا ومن بعد نمرقو. بعد ما تقلاو كامل لي زانغريديون نجو نزيدو الماء ونخلو الدجاج تاعنا يطيب. ما ديروش بزاف الماء، ديروا جهد ما يطيب الدجاج. فوالا تصدق البصل يزيد يطلق الماء ديالو. كاين انا منين داك نحب ندير لها نزيد لها شويه تاع راس الحانوت. اليوم ما رانيش حندير فيها راس الحانوت باسكو راني حندير معاها حريره ديجا فيها راس الحانوت. هذا اختيار شخصي. وهذه الحريره هذه بسطيله سي اون غوسيت تعلمناها من الغرب تاعنا، وما من كوبين ماروكين الا فاليدي اي نوصلوا نخدموها بهذه الطريقه. دوك نخلوها طيب يطيب الدجاج ونرجعوه لبعضنا. لي زامي الدجاج تاعنا راهو طاب، نجو نحوه ميم لاصوص تاعنا طابت ليتو. نحيو الدجاج ديالنا ونحطوه يبرد. نجيب نصفي لاصوص تاعنا باسكو باش نحي هذاك لو جو وحده ونحي البصل وحده. شوفوا نقطروه في كسكاس باسكو علاش هذاك الماء لو جو لي طاب فيه هو اللي تقبلنا الورقه تاع ديول. دونك سو كي كنحطوه في كسكاس ونخلوه يقطر. فوالا كيما راكم تشوفوا نخلوه يقطر مليح. فوالا اونتر طون الدجاج هاو هنايا نخلوه يبرد ونفتوه كانا. بعد ما صفينا البصل ديالنا شوفوا لو جو اللي تلقوا الدجاج راه برا يبرد باش نفتوه. نجو دركا نواسيو لومليت ديالنا. عندنا هنايا 8 حبات ولاد الدجاج بوغ لا كونتيتي اللي درتها انا. هنا فقسنا ولاد الدجاج تاعنا. هنا نديرو فلفل الكحل، نديرو شويه ملح شويه بركه باسكو انا حنضيف معاه هذيك لاصوص
تاع الوسمه ونضربوا ولاد الدجاج ديالنا بيان سور. الوغ نجيبو مقله نديرو فيها الزيت شويه، فوالا ناخدو كلكو لوش من لو جو اللي طابت فيه البصل والدجاج. فوالا et on va faire une omelette, on va faire cuire l'omelette ديالنا فيه. alors voilà نجو نرمو البلاد الدجاج تاعنا ونقعدو غير نخلطو. وعلاش نقعدو نخلطو؟ ما نخلوهاش تجمد. جا انا حابتها اون اومليت بغويي ماشي اون اومليت جامده يابسه. هي اللي راح ترطب لنا هذاك لو بولي تاعنا ايتو كنخلطوهم مع البصل ايتو. الوغ كاين اللي يخلط البصل مع الاولاد الدجاج مع لومليت ويدير دي ايتاج تاع لو بولي، ايتاج تاع البسمون، وكاين اللي لا يخلطهم كامل مع بعض، يدير ليطاج تاع البولي، يدير يخلطهم كامل مع بعض ويدير ان سول ايتاج ويكمل باللوز بيان سور. انا نحب نخلطهم كامل مع بعض باش كي ناكلو يجونا كامل كيف في فمنا ضربه وحده في عضه وحده في اون بوشي وحده. الوغ هاي لي كلوميلات تاعنا راهي طابت كيما راكم تشوفوا. دوكا نزيدوها لهذاك الميلونج. الوغ كيما راكم تشوفوا هنايا البصل عاود رجعته فوق ولاد الدجاج، نحط فوقهم اون كويير سوب تاع سكر غلاس. فوالا باردون سي لو بري دو لا كوكوت. ونزيد معاهم القرفه. فوالا ونحركهم شويه برك. فوالا لو طون برك. اللي يحب يزيد السكر يزيد، اللي ما حبش يزيدو ما يزيدش. جونغ سي ا فوتر سي سيلون فوتر غو السكر. فوالا كيما راكم تشوفوا. الوغ هنا عندي لو بولي راني جلي اميتي فتتو. فوالا نجيب هذاك الخليط. انا قلت لكم انا جو بريفير نخلطهم مع بعض. ولو سكر انا ما نزيدش بزاف باسكو ما يحبوش عندي لو سكر سالي هذاك بزاف. دونك نكسر هذاك لو سكر باش يجي موديري. راني دايره لي غون باسكو الكركم يوخد اليدين اي كوم جو ترافاي دومان. دونك فوالا باش ما نروحش بيديا اسفوره. دونك جو في يوتيليزي مهما باش ندخل لا فارس في بعضها. انا جو بريفير ندخل هكذا لومليت والبصل مع الدجاج باش الدجاج يجي رطب باسكو جاي يوتيليزي لي بلون. دونك كي تحبوا ما ديريهمش هكذا خلوهم مع بعض البصل والومليت والدجاج وحده ومن بعد بوزالي انكوربوري كل واحد ديروا ايتاج باغ ايتاج ايتاج باغ ايتاج في الحبه تاع البسطيله ديالكم. دونك فوالا كيما راكم تشوفوا انا هنا لا فارس تاعي راهي واجده، راهي سي بون. البصل بارتو شتو قد ما درنا بصل دبل كامل وراحه ما شفناهش كامل ما لقيناش. دونك فوالا هكذايا on va faire ça. فوالا اي نجوزو دركا نوجدو اللوز تاعنا ونبداو في لو مونتاج ديالنا. الوغ درك نجو ليطاب تاع اللوز. انا عندي هنا اللوز تاعي محمص منقي محمص. نديرو له شويه قرفه. فوالا ونديرو له مغرفه تاع السكر كريستاليزي ونريحوهم كيف. الوغ انا رحيتهم هكذايا خشان كونكاسي باش يجوا البنات تاعهم ونجي نطموهم بشويه تاع الماء زهر. فوالا فريمون شويه. فوالا مازالني بلي غون تاوعي بس دوك المونتاج تاع البسطيله باش ما يهبلنيش. فوالا هكذايا نخليه دو كوتي ونبداو المونتاج ديالنا. نجيبو ديول ايتو وعلى بركه الله. فوالا هذا سي بون الى fait. الوغ نجوزو دركا الفاصوناج تاع البسطيله تاعنا. هنا عندي الورق تاع الديول راهم محلولين كما راكم تشوفوا. فوالا كوكو هاد الورق راهم بزاف رقاق. جبت ان بول ان بتي بول. فوالا ابري كل واحد يواسي كيما يساعدو الحال.
فوالا ان بتي بول. فوالا نجيبو اللوز تاعنا المرحي نحطوه هكذايا لداخل. فوالا نجيبو لافارس نحطو. فوالا هكا نحطو نرجعوها الورقه تاع الديول. نحيت لي غون باسكو سيتي با براتيك مع الديول امبوسيبل تقدري تخدمي بلي غون. دونك فوالا نزيد نجيب ورقه تاع الديول نحطها هكذا. فوالا باسكو الديول راه بزاف دونك نعاود نديرهم في اون اوتر ورقه تاع الديول وهي رايحه حتى نكمل الحبيبات اللي عندي. فوالا هايلك نحطهم في الصنيبه ومن بعد نمسحوهم بشويه زيت بالبانسو وندخلوهم للكوشون. الوغ كيما راكم تشوفوا ها مليك لي البسطيلات تاعنا ندهنوهم بشويه زيت هكذا من الفوق. الزيت وعلاش؟ باش يقعدوا مقرمشين. نزيتي با باش تدوبليو الورق تاعكم تعاودوا تغلفوا البسطيله تاعكم كي تشوفوها تقطعت باسكو الورق يكونوا رقاق كيما هادو تاع ماليه فريمون رقاق يعني لي سيغاريتو يجوا بهم يمحنوا. مي كوم البسطيله الي ديجا شتو فيها لاصوص فيها هذيك لاصوص ايتو مالغري قطرناها ايتو مي مالغري سا تقعد تواسي. دونك فوالا وهنايا هذه كنت درتها في المول لا بروميير مي كوم الورق خفاف ورقاق بزاف سيتي با بوسيبل مع المول كان يقطعهم ليه. دونك فوالا ونطفحهم للكوشه باش يتحمروا. فوالا كيما راكم تشوفوا. فوالا الزيت وعلاش؟ باش تقعد كروستيونط. كنديروا لها الزبده ترطب وتولينا طريه. الكوشه نديرو 180 دوغري ونشعلوها تحمر.